البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا راني يلاه فايقه دابا، راه عندي تقريبا 10. واخا هكاك اليوم الجو زوين، واخا غادي تصب الشتا ولكن زويون الصراحة. ما بقيتش حطيت لكم فيديو شحال هادي حقاش ما بقيت درت والو. يعني كنمشي لل piscine، كنت بغا نصور لكم vlog في piscine وكذا على اساس انني كندير الرياضه، بما انني في الاخر شهور هاد الحمل صافي كندير swimming pool على وديت كيخفف عليا الالام وشحال من حاجة. ايوا صافي، ولكن تما ما كيخلوش تدخلي معاك التليفون لداخل swimming pool لداخل. المهم ما علينا، كيف ما غتشوفوا ما بقى والو، خاصني نبدا ن préparer سميتو اش كيقولوا ليه، الباليزه ديال اللي غندي معايا للسبيطار وكل شيء. ايوا وشنو اخر؟ و المهم غادي نبقى هضره بزاف، غادي نتعطل. اللهم غادي نوض غادي ندير ميك اب ديالي، واخا ما غنديرش make up كثير ولكن غندي معايا، حقاش من تما ملي نخرج من السباحة غادي نعوم ولا غادي نعوم، غادي نخرج نضرب دويره ونتقدى داكشي اللي خاصني، ولا غادي نمشي نتقدى داكشي اللي خاصني ومن بعد غادي نمشي لل piscine. ما عرفتش. المهم بقاو معايا، انا غادي نمشي نيت نحط التليفون يتشارجا باش نصور لكم به صافي. وهذا ما كان، ناكل بالزربه. المهم انسالي شغالاتي، ناكل بالزربه، ناكل شي حاجة، نشرب دوايا، البس عليا وكل شيء وانا معاكم. OK ما تصبيوش. انا الا لقيتوني البنات خرجت من الدار، ويلي نسيت المطله، الشتا غادي تبدا تصب وانا نسيت المطله. خاصني المطله ضروري. ما درتش الصراحة شي ميك اب على وديت نسيت المطله، ما درتش الصراحة شي ميك اب حقاش اصلا غادي نمشي غنعوم وغادي تمسح. علاش غادي نبقى ندير، علاش غادي غنبقى ندير في الميك اب؟ صافي هذا ما كاين، خلوني نمشي، خصني نعمر la carte ديال الباص. صافي ما بقى عندي فيها والو، ماشي ما بقاش عندي فيها والو، كانت توضرات ليا ديالي. ها هي la carte ديال الباص اللي خصني نعمرها. من قبل كانت عندي وحده cute. ايوا انا دابا غنمشي لل convenience store بعدا نعمرها. ايوا صافي، و ديك الساعات نشدو البوس. ويلي البنات عرفتي شحال خاصني نتسنى باش يجي الباص؟ واحد نص ساعة تقريبا، ما يوصل حتى 11:30. دابا راه باقا ما ضرباتش حتى 11، 11:33 عاد غادي يجي الباص. ايوا نتسنى، انا كيسحب ليا غادي تصب الشتا الساعة الشمس بانت وانا ما دايراش l'écran solaire. تخوي راسي نكسر، mais ماشي مشكل. يلا لقيتوني نركب شي باص، جا ماشي معطل، جا بكري بربع ساعة بحال ركبت معاه و 19 دقيقة. المهم اللي داري ليا كان طالع ليا غادي وصل معاه و 33 دقيقة، ولكن جا معاه و 19 دقيقة، ولكن plan. واخيرا البنات لقيتوني يلاه وصلت. غتكون اليوم الدنيا عامرة، انا ولك جحل ديال الطوموبيلات راه impossible. هذا ملعب وداخل كاين المسبح. انا نوريكم واحد الحرارة راه ما يمكنش. You are approaching your destination. Ending directions. سخفت. أخيرا يا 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 يا. هاي نرجع لكم البنات، يلا بقيت نساليت وصافي. جا الزوج الكريم باش يديني يا اختي. عييت دابا، راه عندي جوج، كنت قبيلة دخلت مع 12 ودابا عندي جوج. اوف. يا عرفتي واحد البرودة راه ما يمكنش. Finally I'm going. هنا كاين جيم بحال complexe فيه كلشي. يا خلينا نعيط على الزوج الكريم، خرجت عيانه ميضلاتي. المهم باش نتريني وداكشي خرج. المهم ما كملتش لكم التصوير فاش خرج صافي، من حقاش رجعت للدار عيانه، جمعتها خملتها وهكا صافي. هي ديك فاش قلت اللهم عيانه عيانه نحيد عليا الدار، حقاش قرب الوقيته يعني اللي ان شاء الله الا كتب قريبه غادي نولد ومازال ما موجده والو. داكشي علاش نقيت الدار، حيدت عليا. تقدر تجيك الوجع على غفلة، تقدر شحال من حاجة. حيدت عليا البارح، خملتها نقيتها مزيان صافي. وشنو اخر، باقا ما جمعتش الباليزه، وصافي. هذا ما كان. اليوم ما مشيتش للمسبح حقاش ما خدامينش، ما كيخدموش نهار الاثنين، يعني كيخدموا all the week، يعني السيمانة كاملة، ولكن ما كيخدموش في الوقيته اللي نهار الاثنين عندهم عطله. المهم ما علينا. اليوم هاد الصباح صافي فقت، مشينا خرجنا تغدينا على برا، ما صورتش لكم الصراحة. وخرجنا مشينا لهم لوتي مارت، وعدست لدايسو وتقديت شحال من حاجة، ماشي شحال من حاجة الصراحة، شي حوايج. المهم نوريكم هادو des snacks، هادو كنشري منهم بلاص. هادو سناك، هادشي ماشي مهم. شريت هاد سميتو، شريت هاد ال cup هذا باش نبغي نديه معايا السبيطار، واصلا غادي نحتاجو. المهم شريتو ليا cute، واخا هكاك زويون. حيد لي هذا، ها هو كيجي بالغلاقه ديالو هادي ديال السيليكون، كيجي مزيون وصافي. هاد شنو اخر شريت فوطات، شريت فوطات جداد، هادو فيهم 3. شريت ال brush ديال السنان. الصراحة دايسو ناضي. شريت هاد الباندات هادو، شريت هاد المقبض هذا. شنو اخر، شريت هاد البلاستيكات باش غنبغي نحط فيهم الحوايج اللي غادي نبغي ندي معايا للسبيطار. ديك الساعة غادي ندير معاكم فيديو خاص به. يمكن نحط لكم هاد الفيديو الفيديو ديال الحقيبة ديال الولادة وراه هذا الفيديو. المهم حقاش باقي خاصني شي حوايج مازال ما تقديتهمش، غادي نكوموندي غير من كوبان وصافي. المهم هذه مع تهرست ليا ديال فين كيعلق، المهم ديال الدوش. عاد شريت هاد toothpaste ولا سينيال، شريت هذا، المهم lingettes ديال اللحم، فهمتي؟ يعني هذا دغدغ معايا للسبيطار، فهمتي؟ على وديت في حاله لا ولدتي بحال césarienne ولا شي حاجة، المهم الاحتياط وصافي، ما غتقدرش تدوش ولا شي حاجة. المهم ضروري خاصك ضروري هذا lingettes شريتهم بحال هكا صغار، حقاش يعني انا normalement ما عرفتش شنو، واش غادي نولد عادي ولا césarienne، غنحتاجهم. المهم شريت هاد ال soap هادي ديال الايدين. شنو اخر؟ شريت هادو امريكا. المهم شريت هاد ال déodorant ديال Dove، stick ديال Dove، و شريت هادو صابونات فيهم واحد الريحة يا سلام. هادي فيها ريحه الخزامه، هادي فيها ريحه العسل حلوة، فهمتي؟ فيها واحد الريحة حلوة. هادي فيها واحد الريحة بحال النعناع، بحال هكاك، المهم واحد الريحة cool، فهمتي؟ وهادي واعرة، هادي غنخبيها ليا هادي غنخبيها ليا صافي. شنو اخر؟ شريت هاد اللوشن ديال Dove، حتى هو اي كريم ديال اللحم، فهمتي؟ صافي. وشريت هادي ما عرفتش شنو سميتها، ما عرفتش. المهم هادشي اللي شريت صافي. ومازال اليوم غادي نكوموندي، باقا شحال خاصني شحال من حاجة من الانترنت ما لقيتهاش الصراحة هنايا. so هادشي اللي غادي ندير، وهذا ما كان. نتمنى الفيديو يكون خفيف على القلوب ديالكم ويكون خفيف ظريف وصافي. واخا الصراحة ما الفيديو اللي ورا هذا، ان شاء الله غادي ندير لكم فيه ديال الحقيبة ديال الولادة وصافي، نوريكم شنو غنجمع، شنو شريت، شنو اللي غيخصني ندي هنايا في كوريا وكذا. صافي هذا ما كان. نتمنى تكون خفيف على القلوب ديالكم، وما تنسوش like واشتراك و subscribe. وراه عما قريب هاد السيمانة نحط لكم الفيديو ديال حقيبة الولادة. يعني انا مازال ما عارفاش بالضبط شنو يعني شنو كيدي وكذا. انا غادي نجمع غير داكشي اللي شفت البنات اللي كيديو وكلشي، واش اللي قال لي شي حوايج شي قال لهم ليا الطبيب، ولكن نشوف ديك الساعة راه فاش غادي نجمع غادي نوريكم كلشي. المهم bye، نسالي الفيديو هنايا، بسلامه.